طابت أوقاتكم يا أخوان. عمرك تساءلت عن مدى حجم الإنسان مقارنة مع كوننا العظيم؟ بس قبل الخروج من أرضنا الحبيبة خلونا نرجع لسطحها ونغوص في أعماق البحار أولا لنرى مداه. سنصطدم بداية بعمق 40 متر، فهذا هو الحد المسموح به للغوص الترفيهي من قبل منظمات الغوص العالمية. وعندما نصل إلى 93 متر سنجد حطام سفينة لوسيتانيا التي نسفها الألمان عام 1915 لتعلن بعدها بسنتين الولايات المتحدة الحرب على ألمانيا، إبان الحرب العالمية الأولى. بعد هذا العمق ستصبح الأمور صعبة للغوص بسبب زيادة الضغط على الجسم، لكن الغواص المصري أحمد جبر كسر رقم قياسي بوصوله إلى عمق 332 متر. ولو صمل أبو حميد واستمر بالغوص لأقل من 100 متر لوصل لقمة برج فندق ترامب لو كان مغموسا بالمياه. بعد هذا العمق ووصولا إلى 1000 متر ستصبح الأمور معقدة جدا، فضوء السطح لن يصل هذه المنطقة، وأما الضغط فسيصل إلى 10 ميجا باسكال أو تقريبا كمقدار ضغط جمل واقفا على قطعة معدنية. أما إذا نزلنا إلى الأسفل وصولا إلى 5000 متر سيصل الضغط إلى تقريبا 50 ميجا باسكال. عند هذا الضغط يا صاحبي ستبدو وكأنك تحمل 19 طائرة إيرباص A380 العملاقة التي تزن 560 طن عند الإقلاع. وأعمق نقطة استطاع البشر اكتشافها بالمحيطات وصلت إلى حوالي 11000 متر. هذا العمق يعادل تقريبا متوسط ارتفاع الطائرات التجارية في السماء. فعندما تسافر مرة أخرى على متن طائرة لاحظ مدى الارتفاع وراح تعرف مدى العمق اللي وصلنا إليه. وبما أننا ارتفعنا بالأجواء خلونا نكمل السباحة، لكن هذه المرة سننضم للكواكب في الفضاء، فكما قال عز من قائل: كل في فلك يسبحون. يبعد القمر عن الأرض حوالي 384 ألف كيلومتر، يعني لو تمكنت بطريقة ما الذهاب للقمر على السيارة راح تستغرق 160 يوم للوصول. والشيء العجيب أن هذه المسافة كافية لوضع بقية مجموعة الكواكب الشمسية بين الأرض والقمر. أما الشمس مغذية هذه المجموعة فهي عملاقة جدا يا رفاق، لدرجة أننا نستطيع أن نملأ سطحها ب1,300,000 من كوكب الأرض. تم التقاط صورة من على سطح جارنا كوكب المريخ وبدت الأرض فيها. هذه هي، هذا نحن، جميعنا نعيش في هذه النقطة، نعيش باختلافاتنا وآمالنا، بأفراحنا وأحزاننا، كبيرنا وصغيرنا، اكتشافاتنا واختراعاتنا. عاش هنا العباقرة ومن هم دون ذلك، ويعيش هنا من يعمر الأرض ومن يدمرها. جميعنا نعيش هنا في هذه النقطة الصغيرة جدا. فإذا كنت لا تزال تعتقد أيها الإنسان بأنك محور هذا الكون العظيم، راجع حساباتك يا صاحبي.